سلام الغزالات، سلام الوريضات، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم معنا في فيديو جديد مع قناة مطبخ شوشو. سمحوا لي تعطلت عليكم، كنت كنحاول ما امكن نقلب لكم على شي وصفه اللي تكون في المتناول ديال الجميع. لقيت لكم اليوم كرواسون بالشكلاط. ما تيطلبوش مقادير بزاف، حاولوا تتبعوا معايا باش تعرفوا الطريقه هي هذيك، يعني باش ما تغلطوش ويجيكم هشاش وفنين. عندنا اول حاجه غادي نديرو، عندنا هنايا عفوا مدافي، عندنا الحليب، عندنا هنايا الخميره معجونه، البيض ديال البيض، عندي 3 المعالق ديال سنيده، رشه ملح والدقيق، 3 ديال الكيسان ديال الدقيق. بقاو معايا. المهم البنات، نتوما حاولوا تاخذوا شي اناء. انا غادي ناخذ القزعه حيت هي اللي كنرتاح فيها في العجينه. مهم اول حاجه غادي نديرو كاس ديال الماء دافي، كاس د العنبه بحال هكذا، غادي نخويوه. غادي نزيدو معاه كاس عفوا نص كاس، بامكانكم ديروا حتى كاس ديال الحليب. وهنايا ديروا 2 معالق ديال الخميره، وبامكانكم ديروا الخميره المعجونه، هي كتجي احسن فعاليه في باش تخمر لكم العجينه على هاد الخميره الكيماويه. وعندي هنايا 3 ديال المعالق من السكر الخاشن و وواحد القبيصه ديال الملحه. ودابا غادي نديروا البيض ديال البيض، وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. المهم بغيتو تخلطوهم بالمعلقه خلطوهم، بغيتو تخلطوهم بيديكم من الاحسن. انا تيعجبني نخلط بيدي حيت تلقى يعني الراحه احسن من المول ولا الضراب. المهم دابا من بعد ما خلطنا هاد المكونات غادي نضيفوا ليها 3 ديال الكيسان ديال الطحين. المهم نتوما غير حاولوا تخلطوا هاد المكونات حتى يذوب السكر. ودابا غادي نضيف الكاس الاول ديال الطحين، والكاس الثاني والكاس الثالث، حتى تجمعوا العجينه ديالكم ونرجع لكم. ودابا من بعد ما جمعت العجينه ديالي، المهم غير الاضافه انكم غير تبقاو تزيدوا اكثر من 3 ديال الكيسان ديال الطحين حتى تبغيو تكملوا العجينه، حيت هاد العجينه خاصها تبقى شويه سائله. ودابا غادي تغطيوها وخليوها تخمر لمده 10 ديال الدقائق، ونغادي نرجع لكم عاود. المهم البنات، انا مشيت نجلس وتفكرتكم قلت نجي نعطيكم هذه النصيحه هذه. غير فاش تبغيو تغطيو العجينه ديالكم حاولوا تغطيوها بشي زيت اللي غادي يكون سخون. انا هنايا راه درت عليها 2 ديال الزيوفه. مع هذا البرد هذا الخميره العجينه ديالي ما كتبغيش تخمر ليا دغيا، يعني هنايا باش ندير 10 دقائق حاولوا تغطيوها، ديروا عليها شي اناء كيف ما كتسمعوا، وديروا عليها 2 زيوفه ولا شي ملايه غليظه باش تخمر لكم دغيا. داكشي علاش قلت لكم ديروا الخميره المعجونه، هي اكثر فعاليه من الخميره الكيماويه. ودابا غنتسنى الخميره الخميره غنتسنى العجينه حتى تخمر ليا ونرجع لكم. دابا الوريضات من بعد ما خمرت ليا العجينه ديالي غادي نزيد عليها 4 كاس ديال الزيت شوفوا انا فين بقات ليا، وساشي فاني، ونفس القياس ديال الطحين ديال قبيله، يعني ما يعادل 3 الكيسان ديال الطحين. وهذا الشيء دابا غادي نضيفو هنايا. ضفت الزيت، ضفت فاني. دابا غادي نضيف الطحين، 3 ديال الكيسان ديال الطحين حتى تجمع ليا العجينه. يعني غادي نبقى ندير الطحين حتى تجمع ليا العجينه ونرجع لكم. المهم البنات، فاش تكونوا كتجمعوا العجينه راه غادي تجي بحال ديك المخلوطات التركيه، يعني غادي تكون طويله. حاولوا تلعبوا معها حتى تجمع لكم بالطحين، يعني خصكم ديروا ليها 3 د الكيسان ديال الطحين. ودابا البنات انا جمعت العجينه، كتجي رطبه واحد شويه بحال هكذا. المهم غير نتوما غادي تلقاو معاها واحد شويه ديال الصعوبه، ولكن حاولوا غير تجمعوها مع الطحين وراه غادي تجمع لكم دغيا. ودابا عاوتاني غادي تخليوها نفس المده ديال قبيله 10 ديال الدقائق تخمر ونرجع لكم. والمهم البنات دابا حيت خمرت ليا العجينه ديالي، قلت غادي نحك هاد الشوكولا. انا غاديكم الحكاك اللي غادي تحكوها فيهم.
هادي الا بغيتو تحكوا في هادي حكوا، بغيتو تحكوا في هادي تيكون حسن. المهم حكوا القياس اللي بغيتو نتوما، يعني على حسب الكميه ديال الشوكولاط اللي بغيتو ديروا نتوما في الكرواسون ديالكم. وإلا ما بغيتوش ديروا هاد الشكل بامكانكم ديروا داك الشكلاط ديال القراعي ديال الماكله، حتى هذاك غادي يجي زوين. وانا قلت علاش ما نديرش واحد الحاجه واحده اخرى. نتوما الا بغيتو ديروا غير الشكلاط ديروه، قلت انا علاش ما ندير الكريم باتيسري، يقدر حتى هو يجي زوين. المهم انا غنوريكم كي غادي ندير له. وقبل هادشي بعدا غادي نحك بعدا الشكلاط ديالي وغادي نوريكم كيفاش طلع ليا. المهم البنات انا حكيت بديك الحكاكه الغليظه باش يجي هكا شي شويه شاد راسو، يعني انا ننصحكم تحكوا بديك الحكاكه الغليظه، حيت ديك الحكاكه الرقيقه ما يعني كتبين الشكلاط رقيق بزاف، يعني ما غاديش يذوب ليكم. ودابا غادي ندوز للعجينه ديالي. بالنسبه للكريم باتيسري انا غادي نشوف كي غندير له، نشوف واش غيصدق ليا ولا لا. المهم البنات درت هنايا 4 المعالق ديال الحليب، يعني غير تزيين مع الشكلاط، يعني ما بغيتش ندير بزاف. ودرت معلقه ونص ديال الكريم باتيسري. ودابا غادي نخليه حتى يعقد ليا وغادي نرجع معكم مع العجينه النيت راها خمرات. يعني غادي نحاول، هذا غير بغيت غير نزوق به، بامكانكم نتوما تستغنيو عليه، يعني حاجه عاديه. ودابا غادي ندوزو لحاجه واحده اخرى. وهكذا خرج لي الكريم باتيسري ديالي، وعندي هنايا الشكلاط دابا. المهم دابا درت هنايا واحد 2 معالق ديال مايزينا وخلطتهم مع واحد الخماره 7 غرام تكون فيها. ودابا غادي تخلطوهم وغادي تشدو. وعندي هنايا واحد 2 مرصوات ديال الزبده، يعني هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج في العجينه ديالي. ودابا من بعد ما خمرت ليا العجينه، عندي هنايا مايزينا مخلطه مع الخماره، وعندي هنايا 2 مرصوات الزبده، كريم باتيسري، شوكولا وشويه ديال الطحين والمدلك باش غادي ندلك هاد العجينه. والمهم البنات انا طلقتها دابا وشكلتها كويرات، درت شي 8 ديال الكويرات. المهم انا دابا غادي نطلق كل وحده. المهم طلقوهم بمايزينا والخماره وشويه ديال الطحين، طلقوهم كاملين وانا غنرجع لكم. ودابا من بعد ما طلقتهم غادي نديروا ليهم دابا. المهم بعدا غير حاولوا ما امكن فاش تبقاو تدلكوهم يكونوا رقاق وعندكم يتقطعوا لكم، يعني حاولوا تشدوهم مزيان، حيت فاش غادي يكونوا رقاق يعني ما خصهمش يتقطعوا. ودابا غادي ندير وحده. المهم هزوا وحده، ديروا ليها بحال الطريفات ديال الزبده ودهنوها بمايزينا والخماره، وهزوا وحده وديروا لها نفس الطريقه، ديروها 5 د المرات في كل وحده هنا وحده في الجهه وحده، يعني في الجهه الاخرى. المهم انا غادي نديرها ونرجع لكم. ودابا شكلنا هنايا 5 ديال الطبقات وهنايا 5 ديال الطبقات، ودابا غادي نطلقوهم بالمدلك. المهم دابا انا طلقت الاولى وطلقت الثانيه، دابا غادي نقسمها على 4. هنايا درتها على 4 وهنايا درتها على 4، عاوتاني غادي ديرها هنايا، يعني ديرها على 16، يعني هنا غادي دير 2 وهنا 2 وهنا 2 وهنا 2، وكذلك في العجينه الثانيه. ودابا درت هنايا على 8 ودرت هنايا على 8. وهنايا البنات درت في كل مثلث درت فيه هنايا شرطه الوسط. وحاولوا توجدوا هاد المقيله دهنوها بشويه الزويته، وغادي ديروا نفس هاد الطريقه ديروها حتى في الاخرى. المهم حاولوا ديروا هنايا شويه ديال الكريمه الصفراء، وديروا هنايا شويه ديال الشكلاط، وحاولوا هذه ديروها هنا وهذه ديروها هنا، تبقاو غاديين كتلويو حتى توصلوا لهنايا حتى تعطيكم في هذا الشكل. المهم البنات حاولوا تكملوا بنفس الطريقه، ديروا هنا الكريم وهنا الشكلاط. ما كانش عندكم الكريم ديروا الشكلاط في هاد الجوج، هذه ديروها على هاد الجهه وهذه على هاد الجهه، وكملوا التلويه حتى يصدق لكم بحال هاد الشكل. المهم انا غنديرها في هاد العجينه وفي هاد العجينه فاش نساليها ونرجع لكم. المهم البنات هادو هما لي كرواسون ديالنا. المهم انا غير بغيت نعلمكم بلي العجينه رطبه بزاف، وحاولوا تكثروا ليها مايزينا والخماره، يعني تكون مايزينا اكثر من الخماره، يعني نتوما غديروا غير خماره وحده. وحاولوا فاش تكونوا كتلويو ديروا
3 اللويات وجروا عندكم داك المثلث وعاد كملوا اللويه ديالو باش ما يخرجش لكم الشكلاط وفي نفس الوقت ما يلصقش لكم المثلث مع المثلث الاخر. ودابا غادي ندهنها بصفر البيض وشويه ديال الحليب. هنايا غادي ندهنوهم كاملين بالحليب والبيض، راني درتو في هاد الزليفه هادي، يعني هكا غادي يخرج لكم. دهنوا هاد لي كرواسون ديالكم كاملين وخليهم يخمروا لمده 10 ديال الدقائق، عاوتاني عاد دخلوهم الفران. المهم انا غادي نمشي وحتى يطيبوا وغادي نرجع معاكم. المهم غير حاولوا انكم تتبعوا الفيديو كامل، وانا راني كنحاول باش ما نديرش كاع المونتاج باش تعرفوا الطريقه ديال هاد لي كرواسون. هما ساهلين بزاف، غير خاصك القانه والعقل باش تكملي يعني ديك الدويره والعجينه، واخا كتلصق شي شويه ولكن انتي غير كثري مايزينا ما غاديش تلصق لك ان شاء الله. المهم فاش غيطيبوا وغنرجع لكم. يلا بسلامه. ودابا الكبيدات وصلنا للنهايه ديال الفيديو. هادو هما لي كرواسون ديالنا تيجيو على هاد الشكل. زوقتهم انا بشويه ديال اللوز وشويه ديال الكاوكاو، بغيتو تخليوهم سامبل يعني اختيار ديالكم. هذاك تيجيو خفافين بزاف ورطبين، كيجيو على هاد الشكل وطايبين من التحت وبالصحه والراحه مجددا. كنتمنى يعجبكم ودعموني ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد تنديرو على قبلكم. وانا تنحاول ما امكن نشوف شي وصفات اللي يكونوا في المتناول ديالكم ويكونوا ساهلين وزوينين وبصحه والراحه مجددا. يلا باي باي.